لو سألتك ايه الرابط بين اللعيبة دي، توريس، نيستا، شافي، ريبيري، نوير، نيمار وفان دايك، هتقولي كلهم كانوا مرشحين وبقوة للبالون دور، لكن ولا واحد فيهم فاز بيها. والسبب ان في 2 بس احتكروا الجايزة تقريبا لمدة 15 سنة، كريستيانو وميسي. فالنهاردة هنفتح صفحة جديدة ونسأل ونتخيل لو الكرة الذهبية كانت من غير ميسي ورونالدو، مين كان هيتوج بيها من الاسماء دي؟ في بداية الألفية كرة القدم كانت مليانة نجوم كبار، زيدان، رونالدينو، هنري، كاكا والظاهرة. لكن الغريب ان رغم كل الاساطير دي مفيش حد فيهم قدر يسيطر على الكرة الذهبية لفترة طويلة. ساعتها الرقم القياسي للبالون دور كان 3 مرات، وبيتشارك فيه اساطير زي بلاتيني وكرويف وماركو فان باستن. اما في جيل بداية الألفية فالظاهرة رونالدو كان اكتر لاعب متوج بيها ومعاه كرتين ذهبيتين بس، فالمشهد كان مفتوح، مفيش ملك حقيقي للجايزة. لكن كل ده اتغير لما ظهر 2 بس غيروا شكل اللعبة كلها وشكل الجايزة، واحد اسمه كريستيانو رونالدو والتاني ليونيل ميسي. من اللحظة اللي ظهر فيها الاتنين اللعبة اتقسمت نصين، كريستيانو بجسده الحديد وسرعته وقوته واصراره الخرافي، وميسي بموهبته الفطرية ولمسته الساحرة اللي غيروا من اللعبة كلها. وجودهم ما كانش مجرد ظهور لعيبة كبار، وجودهم غير شكل اللعبة للأبد. الأرقام القياسية بقت بتتكسر كل موسم، والمنافسة ما بقتش مين الأفضل في العالم، لا بقت مين الأفضل في التاريخ. أما الكرة الذهبية فالجايزة اللي كانت بتتنقل بين أساطير كتير اتحولت لملكية خاصة. من 2008 لحد 2021 تقريبا 12 كرة ذهبية راحت لميسي ورونالدو. الجايزة اللي كانت بتتوزع على أجيال مختلفة بقت محصورة في شخصين، وصار حلم أي لاعب إنه يقرب منهم بس. فما تنساش تشترك لو جديد هنا، ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك. ونبدأ ببالون دور 2008. في الحقيقة جايزة الكرة الذهبية 2008 راحت لكريستيانو رونالدو بعد موسم خرافي مع مانشستر يونايتد، هداف دوري الأبطال وهداف وبطل انجلترا وبطل أوروبا. الأرقام والألقاب كلها خلت التصويت يروح له بسهولة، وفعلا كان هو الأحق بيها بدون منافسة. لكن في عالمنا البديل اللي مفهوش كريستيانو رونالدو الترتيب كان هيتغير تماما. اللي كان أحق في التتويج بالجايزة بعد كريستيانو رونالدو كان المهاجم المتألق وقتها النينو فرناندو توريس، اللي قاد أسبانيا للفوز بيورو 2008 وسجل هدف في النهائي ضد ألمانيا، غير انه كان واحد من اخطر المهاجمين في اوروبا مع ليفربول. يعني في غياب كريستيانو رونالدو وميسي اللي كانوا يتوج بالبطوله هو فرناندو توريس. اما بالون دور 2009 فكانت الاولى لليونيل ميسي. في الحقيقه الترتيب كان كالاتي: ليونيل ميسي في المركز الاول، كريستيانو رونالدو في المركز الثاني، وتشافي في المركز الثالث. بس في عالمنا البديل مفيش لا ميسي ولا كريستيانو، فساعتها كانت الجائزه هتروح لتشافي هرنانديز، لانه كان العقل المدبر لبرشلونه في موسم الثلاثيه التاريخيه، الدوري والكاس والابطال، واللي كملوها بعدها بالسداسيه التاريخية. دوره التكتيكي وتنظيم اللعب كان السبب الاساسي في ان ميسي ورفاقه يتألقوا. والمركز الثاني كان غالبا هيروح لانيستا، اللي كان عامل موسم عظيم برضه وكان مؤثر جدا في دوري الابطال. يعني باختصار من غير ميسي ورونالدو بالون دور 2009 كانت هتكون من نصيب تشافي هرنانديز. اما بالون دور 2010 فكان بداية الجدل في الجائزة، كانت بداية سيطرة الليونيل على الجائزة اللي حصل فيها تغيير كبير. فرانس فوتبول اتحدت مع الفيفا وعملوا جائزة واحدة اسمها فيفا بالون دور، بعد ما كانت الفيفا ليها جائزة لوحدها وفرانس فوتبول ليها جائزة الواحدة. ودي استمرت من 2010 لحد 2015 اللي كان بيصوت فيها مش بس الصحفيين زي زمان، لا كمان مدربين المنتخبات وكباتنهم. بس بعد كده في 2016 فيفا انفصلت تاني ورجعت فرانس فوتبول تقدم الجائزة الذهبية لوحدها، وفيفا عملت جائزة تانية اسمها ذا بيست. لكن نرجع لموضوعنا. في 2010 ترتيب كان كالآتي: ليونيل ميسي في المركز الأول، واندريس انيستا في المركز الثاني، وتشافي في المركز الثالث. لكن الغريب ان اللي الناس كانت شايفة انه ظلم في البالون دور ما كانش موجود اصلا في الثلاثة الاولانيين، اللي هو ويسلي شنايدر، اللي كان متوج بالثلاثيه مع الانتر، وصل نهائي كاس العالم مع بلده هولندا، وكان هداف كاس العالم. جايزه لو كان القرار قراري كانت هتكون يا بين شنايدر يا انيستا، والمركز الثاني كان هيكون لتشافي. اما بالون دور 2011 فكانت الثالثه للوحش ليونيل ميسي، ومعادله الرقم القياسي للجايزه مع كرويف وبلاتيني وفان باستن. وفي الحقيقه الترتيب كان كالاتي: ليونيل ميسي في المركز الاول، وكريستيانو رونالدو في المركز الثاني، وتشافي في المركز الثالث. ميسي وقتها كان عامل موسم اسطوري مع برشلونه، فاز بدوري الابطال قدام مانشستر يونايتد والدوري الاسباني، وكان هداف الابطال كمان. لكن في عالمنا البديل اللي ما فيهوش لا ميسي ولا رونالدو المركز الاول كان هيكون من نصيب تشافي هرنانديز، اللي كان مازال بيقدم نفس الدور المحوري، واداؤه في نهائي دوري الابطال 2011 كان استثنائي. والمركز الثاني كان هيكون من نصيب اندريس انيستا. يعني في 2011 من غير ميسي ورونالدو الجائزه كانت تفضل في برشلونه على ايد تشافي للمره الثانيه. اما بالون دور 2012 فكانت الرابعه على التوالي، وبقى صاحب الرقم القياسي للجائزه. ميسي كسر كل الارقام
الارقام وقتها 91 هدف في سنة ميلادية واحدة، رقم قياسي عالمي ولليوم لم يكسر هذا الرقم. ورغم ان برشلونة خسر الدوري والابطال لكن اداؤه الفردي كان مرعب وخلى الجائزة محسومة. وقيل وقتها ان المنافسة بين ميسي ورونالدو على الجائزة انتهت بلا نقاش. لكن في عالمنا البديل من غير ميسي ورونالدو هيكون ترتيب الجائزة كالتالي: المركز الاول اندريس انيستا بطل اليورو 2012 مع اسبانيا واللي فاز بجائزة افضل لاعب في البطولة واللي كان حجر الاساس في استمرار السيطرة الاسبانية على العالم. المركز الثاني كان ممكن يكون من نصيب ايكر كاسياس كابتن اسبانيا وبطل اليورو واللي حافظ على شباكه نظيف كل ادوار خروج المغلوب. يعني في 2012 كان انيستا هيحصل على الكرة الذهبية. فهل انتوا شايفين ان ميسي حرم اساطير زي انيستا وتشافي من الحصول على الجائزة ولا ده كان الطبيعي؟ ونخش على بالون دور 2013، واحدة من اكتر الجوائز الجدلية في تاريخ الجائزة كلها. النتيجة الحقيقية كانت كريستيانو رونالدو في المركز الاول وليونيل ميسي في المركز الثاني وفرانك ريباري في المركز الثالث. كريستيانو فاز بالجائزة بعد موسم تهديفي مرعب وقاد البرتغال للتأهل للمونديال بعدما سجل هاتريك قدام السويد في الملحق. لكن على مستوى الألقاب مع ريال مدريد فما فيش بطولات كبيرة. أما فرانك ريباري فقاد بايرن ميونخ للثلاثية التاريخية دوري وكاس ودوري أبطال. كان نجم الفريق مع روبن والأداء بتاعه كان يخليه مرشح قوي جدا للجائزة وكتير شايفين إنه اتظلم جدا ومخدهاش. لكن في عالمنا البديل المركز الأول كان هيكون من نصيب فرانك ريباري، المركز الثاني كان هيكون من نصيب زلاتان إبراهيموفيتش اللي كان عامل موسم تهديفي مذهل وأداء فردي عالمي مع باريس سان جيرمان. ونروح لبالون دور 2014، النتيجة الحقيقية كانت كريستيانو رونالدو في المركز الأول وليونيل ميسي في المركز الثاني ومانويل نوير في المركز الثالث. كريستيانو رونالدو في موسم 2013 و2014 كان تاريخي بالنسبة له، سجل 51 هدف، قاد ريال مدريد للفوز بدوري الأبطال العاشر في تاريخه، كان هداف البطولة برقم قياسي لحد النهاردة 17 هدف. اما ليونيل ميسي فقدم موسم قوي لكن مش بنفس مستواه المعتاد، خسر الدوري والكاس والابطال مع برشلونه. اما مانويل نوير فكان واحد من اعظم المواسم لحارس مرمى، فاز بكاس العالم مع المانيا وكان بيقدم مستوى خرافي كمان مع بايرن وفاز بالدوري والكاس الالماني. ففي عالمنا البديل فالمركز الاول كان هيكون من نصيب نوير بطل العالم وافضل حارس في العالم ورمز الحراسه الجديد. يعني في 2014 كانت هتكون سنه الحراس، نوير كان اول حارس ياخد الكره الذهبيه من بعد ليف ياشين 1963. ونروح لبالون دور 2015 اللي فاز بيها ليونيل ميسي مع برشلونة. ميسي فاز بالثلاثية التاريخية مع برشلونة دوري وكاس ودوري أبطال، وده كان آخر دوري أبطال للبارسا إلى يومنا هذا، وكان هداف دوري الأبطال ب10 أهداف بجانب نيمار ورونالدو. لكن ريال مدريد خرج خالي الوفاة تقريبا. نيمار موسم عالمي، سجل 39 هدف منهم أهداف حاسمة في دوري الأبطال في نص النهائي والنهائي. ففي عالمنا البديل كان الأحق في الجائزة بدون ميسي ورونالدو كان هو نيمار. أما بالون دور 2016 فاللي فاز بيها كان كريستيانو رونالدو اللي حقق دوري الأبطال مع ريال مدريد وسجل 16 هدف في البطولة، قاد البرتغال لأول بطولة كبرى في تاريخها يورو 2016 وأنهى السنة بقام تهديفية مرعبة. المركز الثاني كان من نصيب ليونيل ميسي والمركز الثالث كان من نصيب جريزمان بطل الموسم تقريبا رغم الهزايم. وصل نهائي دوري الأبطال مع أتلتيكو وخسر قدام الريال، وصل نهائي يورو 2016 وخسر قدام البرتغال، كان هداف اليورو 6 أهداف وافضل لاعب في البطوله. لكن لو شلنا ميسي ورونالدو من المعادله فالاحق بالجائزه كان هيكون جريزمان لانه كان عنصر حاسم على مستوى المنتخب والنادي ووصل لنهائيين كبار دوري ابطال ويورو. ونخش على بالون دور 2017، الترتيب الحقيقي كان كريستيانو رونالدو وصل للبالون دور الخامسه والتعادل مع ليونيل ميسي. رونالدو فاز بدوري الابطال 2017 وسجل 12 هدف منهم هاتريك قدام باير وثنائيه في النهائي ضد يوفنتوس. فاز بالليجا مع ريال مدريد بارقام مرعبه، وفي المركز الثاني حل ليونيل ميسي، في المركز الثالث كان نيمار. لكن في عدم وجود رونالدو وميسي الاحق بيها كان هيكون نيمار كان نجم الرومونتادا الشهيره ضد باريس 6-1 وكمان صنع 20 هدف وسجل اكتر من 25 في الموسم ده. ونوصل ل 2018 السنه اللي اتكسرت هيمنه رونالدو وميسي على البالون دور وتوج بيها النجم الكرواتي لوكا مودريتش. وقيل انه انتهى عصر ميسي ورونالدو للابد، ولكن الليو لا يموت، توج
بالبالون دور السادسة له بعدما فاز بالليجا مع برشلونة، وهداف دوري الأبطال 12 هدف، وهداف الليجا 36 هدف، ووصل ببرشلونة لنصف نهائي الأبطال وخرج قدام ليفربول بالريمونتادا الشهيرة في سنة 2019. وكان في المركز الثاني حل فيرجيل فان دايك اللي فاز بدوري أبطال أوروبا مع ليفربول وأفضل لاعب في الدوري الإنجليزي، قاد ليفربول لدفاع مرعب استقبلوا 22 هدف بس في البريمير ليج. في المركز الثالث كان كريستيانو رونالدو اللي فاز بدوري الأمم مع البرتغال والكالتشيو مع يوفنتوس. أما في عالم بدون ميسي ورونالدو فالمركز الأول اكيد كان هيروح لفان دايك لانه ببساطه كان افضل مدافعين العالم وقتها. اما المركز الثاني فكان هيكون من نصيب ساديو ماني اللي قدم موسم ولا اروع في البريمير ليج ودوري الابطال، والمركز الثالث كان هيكون من نصيب محمد صلاح. اما في 2020 فتم الغاء الجائزه بسبب جائحه كورونا، لكن وكما هو معروف الاحق بيها وقتها كان ليفاندوسكي. ووصلنا ل 2021 ووصل المهاجم الخارق ليفاندوسكي تألقه، هداف الدوري الالماني برقم قياسي وقتها 41 هدف في موسم واحد، وفاز بالبوندسليجا مع باير. كتير قالوا ان يستحقها بعد ظلم 2020، لكن وكالعاده توج بيها الاسطوره ليونيل ميسي بعدما توج بالكوبا امريكا مع منتخب بلاده بعد غياب 28 سنه عن البطوله. كان هداف البطوله وافضل صانع العاب فيها، وفاز بكاس الملك مع برشلونه، موسم ارقام قويه 38 هدف و12 اسيست للاسطوره ميسي. لكن في عالمنا كان حتما سيتوج بيها روبرت ليفاندوسكي بعد الانتظار لعامين. ونوصل ل 2022 الجائزه كانت مستحقه بدون خلاف. حكومة كريم بنزيما، موسم اسطوري مع ريال مدريد، فاز بدوري ابطال اوروبا وسجل 15 هدف من ضمنهم هاتريك قدام باريس وهاتريك قدام تشيلسي وثنائيه ضد السيتي، وفاز بالليجا وهداف الليجا 27 هدف، وافضل لاعب في دوري الابطال والليجا ارقام مرعبه 44 هدف و15 اسيست. اما في 2023 ففاز بالجائزه ليونيل ميسي للمره الثامنه في تاريخه والاخيره له بعد تتويجه بلقب كاس العالم 2022 بعد مساهمته الأسطورية مع منتخب بلاده في الفوز بكاس العالم اللي حصل فيه على أفضل لاعب في البطولة 7 أهداف زائد 3 أسيست، وأول لاعب تاريخ يسجل في كل أدوار المونديال. وحل في المركز الثاني للجائزة إيرلينج هالاند اللي فاز بالثلاثية التاريخية مع مانشستر سيتي، كان هداف دوري الأبطال ب 12 هدف وهداف البريمير ليج برقم قياسي 36 هدف. لكن في عالم بدون ميسي هل كان يستحق هالاند التتويج بالجائزة؟ هستنى إجاباتكم الرائعة في الكومنتات. وبكده نكون وصلنا لسنة 2023، السنة اللي ممكن نقول فيها ان كانت نهاية قصة اسطورتين غيروا شكل كرة القدم والجايزة دي للأبد. بس من بعد 2023 بدأت مرحلة جديدة، فاز رودري بجايزة 2024 بعد جائزة جدلية جدا جدا جايزة 2025، فاز عثمان ديمبلي. فبس لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب والحاجات الحلوة دي دعما للمجهود وكده يعني. فكان معكم عبد الرحمن زكي، سلام.